Microbiology is the science that deals with the study of microorganisms, the smallest form of life. Organism, too small to be seen with the naked eye, a microscope is needed here. إذا هو العلم اللي يدرس علم الأحياء المجهرية، الأحياء الصغيرة جدا التي لا يمكن أن ترى بالعين المجردة. فبالحالة شو نحتاج؟ نحتاج إلى microscope. Okay? Now, branches of microbiology. نأتي على فروع ال microbiology. ال microbiology لها عدة فروع. Number 1 medical microbiology، علم الأحياء المجهرية أو الطبية، وهذا هو اللي حنعمل focusing عليه في محاضراتنا، لأن اكو many branches of microbiology، احنا حنركز على medical microbiology. Okay? Now, second industrial microbiology، علم الأحياء المجهرية الصناعية. بعض الأحياء المجهرية نستخدمها كأحياء أو منتجاتها في الصناعات الدوائية أو الصناعات الأخرى. في بعض الأحيان تنتج لي هاي الأحياء المجهرية مواد معينة، مواد أنزيمات تستخدم في عدة صناعات، حتى في صناعة الجلود يستخدمون بعض الأنزيمات تنتج هاي البكتيريا في صناعة الجلود. زين، عندنا فرع اسمه food microbiology، يبحث في علم الأحياء المجهرية الغذائية. شنو معناتها؟ اكو بعض الأحياء المجهرية تسبب تسمم غذائي، تنتج مواد، فاحنا هذا اكو علم مختص بها. نفس الوقت اكو بعض الأحياء المجهرية تنتج لي مواد معينة نضيفها للمواد الغذائية والصناعات الغذائية، تعطي flavors، طعم خاص للأحياء للمواد الغذائية. شوفوا هذا شعوب آسيا مرات عندهم يشوفون بعض المواد الغذائية، الرز أو بعض الأشياء يخمروها، فمجرد عملية تخمير انه ثاني يوم او بعد كم اسبوع وكذا يتغير طعمها. هي ليش تغير طعمها؟ صار لها نكهة خاصة، لانه الاحياء المجهريه نمت وانتجت مواد معينة، اما غيرت البي اتش الوسط او انتجت مواد او انزيمات حللت بعض المكونات الموجودة بالغذاء، proteins او خمرت السكريات، فصار فيها فد نوع معين من النكهة مختلفة. ممكن احنا بالشغله عندنا ال pickles، المخللات، ايضا هذه احياء مجهريه تقوم بدورها في تغيير طعم هاي المواد الغذائية. وعندنا ايضا يسموه ال soil microbiology، علم الاحياء المجهريه بالتربه. سبحان الله البكتيريا موجودة في كل مكان، الاحياء المجهريه على جلدنا، بالهواء، بالتربه، بالماء، كل مكان موجودة احياء مجهريه. فال soil microbiology هو علم بحد ذاته. سبحان الله وجدوا انه هاي معظم البكتيريا والاحياء المجهريه اللي موجودة بالتربه لها دور كبير جدا. قسم من عندها تنتج antibiotic تقتل البكتيريا المرضية. البكتيريا تعيش بالتربه تنتج antibiotic او مواد اخرى تقتل البكتيريا المرضية. قسم من عندها وجدوا تنتج مواد حتى anti cancer هاي البكتيريا. واكو ايضا فرع اخر من الاحياء المجهريه يسموه marine microbiology، في الاحياء المجهريه الموجودة بالبحار. وهذا العلم بدا الان يتطور، لان مش هناك احياء مجهريه موجودة بالبحر وال oceans، المحيطات، ممكن نستفيد من تنتج مواد نستخدمها يعني الصناعات الصيدلانيه، ومواد طبية، مواد anti cancer، مواد performance، مواد حتى قسم cosmetics وهكذا. بدا يتطور هذا، يعتبروه ك virgin environment، بيئة عذراء هاي الاحياء ال marine microbiology. الان ناتي على قلنا احنا حنعمل focusing ونركز على اختصاص هو ال medical microbiology باعتبار احنا ضمن المجموعة الطبية. نيجي ال medical microbiology. It's the study of causative agents of infectious diseases of a human being and their actions. In other words, it deals with diseases, laboratory diagnosis, treatment, epidemiology, and prevention of infection. إذا نأتي الآن إلى علم الأحياء المجهرية الطبية، هو العلم الذي يبحث في الأحياء المجهرية causative agent، المسببات نسميها causative agents، المسببات التي تسبب لنا الأمراض المعدية infectious diseases. Okay. And reactions، تفاعلها داخل الجسم. ما معنى تفاعلها؟ يعني مثلا شفتوا هسه فيروس كورونا من اصاب جسم الانسان، جسم الانسان مقابله ايش اعطى؟ immune response، استجابة مناعيه. احنا اذا ندرس هاي الاستجابة المناعيه، نفس الوقت احنا هذا بعلم الاحياء المجهريه ندرس الاحياء المجهريه، شكلها، ترتيبها. لماذا؟ حتى نعرف من ندرسها بصورة واضحة نقدر ننتج مواد تكون قاتله لهاي الاحياء المجهريه، او بالعكس نستخلص مواد من هذه الاحياء المجهريه. فاذا هسه medical microbiology نبحث فيها ال causative agents، المسببات المرضيه للامراض المعديه، infectious diseases، وال human being وتفاعلاتها. وايضا يتعامل مع منو اكثر شيء؟ يتعامل مع الامراض. شوف، نجي على المرض، شخص المسبب المرض مالته، شلون شخصه؟ laboratory diagnosis، بالتحاليل المختبريه. ايضا ياتي الى ال treatment، العلاج المناسب. اذا انا عرفت هذا ال disease وعرفت المسبب المرضي، حتى اعرف اعطي العلاج المناسب له. نفس الوقت epidemiology، الامراضيه. يعني نفس مثلا خلينا نقول تعين زين زين نعم احمد، زين نقول احمد وآية عينوا في كذا مستشفى، صارت مشكلة بهاي المستشفى، جت هواي اصابات من مرضى يعانون من diarrhea. راسا مثلا بالمستشفى راسا شكل فريق هذا آية واحمد وكذا وكذا، تعالوا سووا لنا برنامج، هذا تجينا اصابات. راسا انا اجي اشوف هذا ال patient عراقي، خارج العراق، شنو الاعراض اللي تعانيها، نشخص المرض مالته زين، وعلى ضوءها نعطي تقرير. اقول يا ترى هذا ال patient مثلا عراقي، زين هذا ليش صار عنده diarrhea؟ تناوله في مواد غذائية معينه، اقصد شيء مادة سامة مثلا بالمواد الغذائيه، او تلوث مثلا اكل ملوث كذا. ناتي بعد شنو؟ هذا كلها نبحثها في علم الاحياء. نعم، and prevention، منع هذا المرض. احنا زين هسه كورونا، شلون امنع الاصابة فيها؟ انا مصاب خلينا كورونا، شو الاجراء اللي اتخذه حتى امنع الاصابة بكورونا؟ سوي مناعة، مناعة للجسم، مناعة للجسم. لقاح، vaccine، لقاح، prevention. اذا نفس الوقت من ادرس الاحياء المجهريه صوره صحيحه، ادرسها بصفات اقدر احضر لقاح حتى اقي البشر من الاصابة بهذا، او اصنع مواد معقمه اقدر اتخلص من هاي البكتيريا او هذه الاحياء المجهريه الممرضه. الان medical microbiology شو يشمل؟ يشملنا ال bacteriology. bacteriology، logy هذا يسموه العلم، هاي كلها Greek، يسموه كلمات اغريقيه. bacteriology، علم bacteriology. ايضا يدرسنا شنو بعد عندنا؟ ال virology، علم الفيروسات. زين، يدرسنا ال mycology، علم الفطريات. ايضا ال immunology، المناعه، مناعة الجسم. زين، ناتي الان هذه ال organism naming microorganism، تسميه الاحياء المجهريه. Why we need to naming these microorganisms؟ هسه انا مثلا اسمي شروق، فلان اسمه احمد محمد، هذا اسمه هدى خالد، وهكذا. ليش هذا تعريفي؟ الباحثين اجتمعوا زين في كل دول العالم ووضعوا تسميات ثابته، يعني اسم هاي البكتيريا بالعراق نفس اسمها في كندا، نفس اسمها في استراليا، موحدة. يعني انا مثلا اكشن خل اني اروح ادرس في فلان دولة، انا نفس الاسم العلمي لازم استخدمه، او انا بدي اقوم ببحث، انا عندي مركز بحثي بدي اعطي نتائج لل WHO، فانا يكون لازم نفس الشيء، انا نفس البكتيريا اسمها في العراق. ووضعوا تسميه خاصة لهاي، اسماء علمية يسموها scientific names. هذا ال scientific names، الاسم العلمي الاحياء المجهريه يسموه bi، هنا binomial، اسم ثنائي. هسه اذا كل بكتيريا لها اسمين، الاسم الاول مقطعين، المقطع الاول genus، الجنس، ويبدي بحرف capital. المقطع الثاني يسموه species، النوع، يبدي بحرف صغير. فاذا هسه بالحالة كل بكتيريا مثلا Staphylococcus aureus، Staphylococcus بدت باسم من الحرف الاول زين يعني capital، هذا اسم ال genus، الثاني species، لان بعدين هسه مو بكتيريا اسمها Staphylococcus aureus، Staphylococcus epidermidis، Staphylococcus. وهكذا. كل واحدة تسبب لي فد مرض معين. اذا اتفقنا ان اسمين البكتيريا، اسم علمي، genus، species. زين، تلاحظوا كلها تصير italic، مائله، تكتب الاسم العلمي مائل italic. زين، احيانا اذا ما عجبت هاي ال italic مثلا او كذا، نقدر نخلي خط تحت الاسم العلمي، اما نكتبها مائلة او نخلي خط تحت الاسم العلمي. تصنيف هاي البكتيريا، classification، على اي اساس وضعه؟ كل 5 سنين، كل 4 سنين يجتمعون العلماء والباحثين في مكان معين، واكو منظمة خاصه، صنفوها على اساس ال shape، ال color، على اساس ال product، المنتجات اللي تنتجها، التفاعلات العلمية اللي تقوم بها هاي البكتيريا. هاي بالبدايه. بعد تطور علم ال molecular biology وال genetic engineering، بعد تطور علم البيولوجي الجزيئي والهندسة الوراثيه، هاي اكثر شيء اليوم نتعامل وجزيئه ال DNA وال RNA. الان الخارطة الوراثية وهاي البحوث، ورجعوا بعض الباحثين ردوا اجتمعوا مرة ثانيه، عادوا reclassification، اعادوا تصنيفها مرة ثانيه. وجدوا لا، هاي المجموعة ضمن هالمجموعة على اساس ال DNA وال RNA، هاي المجموعة ضمنها، وهكذا. اعتمدوا على بعد ما التطورات والاكتشافات اللي بخصوص ال DNA والخارطه الكروموسوميه، وضعوا على اساسها تصنيفات اخرى. نجي على types of microorganism، يمكن حتى تشوفوها بعد المحاضرات القادمه. مثلا عندنا اول شيء commensals، نقول المسالمه او المسبب امراض. Commensal microorganism that are live in host without causing any disease. الاحياء المجهريه اللي تعيش داخل المضيف لكن ما تسبب امراض. Commensal. ناتي الى النوع الثاني saprophyte، يعني saprophyte يسمونها رمية التغذية أو حرة المعيشة. Saprophyte، they are free living microorganisms which live on decaying organic matter. زين، هاي أحياء مجهرية تعيش بالطبيعة على بعض الأجسام، زين، تحللها، أو بعض مثلا مرات حتى على الورقة، نجيب الورقة نعزلها، نشوف أكو أحياء مجهرية موجودة عليها. نأتي على الشيء الأهم اللي إحنا أكثر شيء هسه شوفوا محاضراتنا، pathogen. شو يعني الممرض؟ يعني الممرض ممكن نقصد به بكتيريا، ممكن ال pathogen هذا الفيروس، ممكن ال pathogen هذا الفطريات. فإذا نأتي ال pathogen، ال microorganism which is the capable of producing disease، هو الكائن المجهري اللي له القابلية على إحداث المرض. هذا اللي احنا حنركز عليه اكثر شيء بمحاضراتنا، لان معظم البكتيريا في الجسم هي بكتيريا ممرضه، pathogenic bacteria. عندنا note هنا يقول لي commensal sometimes convert to pathogen when disturbance in immunity. بعض الاحيان هاي ال commensal، الاحياء المجهريه اللي هي ما تسبب امراض للانسان، ممكن تتحول الى ممرضة اذا صار خلل بالجهاز المناعي. شنو عندكم فكرة مثلا شنو الادوية اللي تسبب خلل بالجهاز المناعي؟ اكو احد ممكن يشتغل بالصيدليه؟ نعم. كل زين، steroids، الكورتيزونات، ايش تعمل؟ هذه تسبب تخدير بالجهاز المناعي. يعني شو نستعملها؟ تعرفون مثلا احيانا ليش نستعمل هذه؟ احيانا نحتاج انه نثبط مناعة الجسم في حالات معينة. لا، بعد احنا اكو جماعة الاسمى، جماعة الربو، وايد يتناولون كورتيزون، صح لو لا؟ زين؟ هذول اكثر شيء يصير عندهم شوية مناعتهم تعبانة. زين، الاشخاص اللي ياخذون علاج كيميائي، chemotherapy، radiation، شو يصير عندهم؟ يصير عندهم خلل بالجهاز المناعي، فممكن تهاجمهم البكتيريا والفطريات وتزيد الدورة الطين بله، يعني هم خطيه عندهم cancer، زين، وبعدين بس هاي ال chemotherapy ولا شيء حتثبط الجهاز المناعي وتخلي البكتيريا او الفطريات تهاجمهم او بعض الفيروسات. ايضا اكو جماعة kidney transplant، شو معنى kidney transplant؟ عندكم فكرة؟ زراعة الكلية او liver transplant، هذول ايش نعطيهم؟ نعطيهم مواد شو السبب؟ تقلل من المناعة مالتهم. حتى شنو؟ حتى الجسم ما يرفض. فذولا ايضا شكون لهم antibiotic على مود ما تهاجمهم البكتيريا. فاذا اكو هواية حالات الجسم يعني يصير به خلل بالجهاز المناعي. الان ناتي تطبيقات الاحياء المجهريه. قلنا تطبيقات ال medical microbiology، معظم قسم هذا الاحياء المجهريه نستطيع ان نستفيد من عندها، ونفس الوقت نصنع vaccine. البكتيريا تاذيني، انا اجي ادرسها بصورة صحيحه واتخلص من العوامل المرضية واعمل عليها تحويرات واصنع vaccine، اصنع لقاح بكتيريا. زين، اكو بعض البكتيريا تنتج ال antibiotics، زين، اللي هي مثلا تقتل البكتيريا الاخرى. اكو بكتيريا تنتج انزيمات، هاي مواد نستخدمها بالصناعات الدوائيه. عندنا النوع الثاني ال industry، food industry. اكو مثل بعض البكتيريا تنتج مواد استخدمها بالصناعات. شايفين العلب، المعلبات اللي نستخدمها بعض الاحيان؟ هاي المعلبات شو اللي يسوي فيها؟ مواد حافظه. قسم هاي المواد الحافظة راح تكون carcinogenic، مسرطنه. زين، فبدأوا يدرسون انه وجود مواد طبيعية يضيفوها. فوش اكو بعض انواع البكتيريا تنتج مواد تقتل البكتيريا الاخرى. استفادوا من عندها، درسوها، نقوها، بدأوا يضيفوها لهذه المعلبات بدل ما اضيف المواد حافظه كيميائية وتكون مسرطنه او تسبب تحسس بالجهاز الهضمي وتاثر، قسم تكون toxic للكبد، تكون toxic لل kidney. الان عندنا ايضا الشغلة الثانية ال nature recycling. شنو معنى؟ سبحان الله، احنا ال dead bodies بالطبيعة منو حتجي تقوم؟ تجي الاحياء المجهريه تنتج مواد تحلل هذه الاجسام. زين، من تحلل هذه الاجسام حترجع المواد الى الطبيعه، فكانه صار recycling، اعاده المواد الى الطبيعه. حتتحلل الاجسام الميتة ترجع المصادر، كربون ونيتروجين وكذا، ترجع الى التربه. عندنا ال microorganism can be used in a tool، كأداة in genetic engineering. قسم من عندها بدأوا يستخدموها بالهندسة الوراثية، مثلا في العلاج، مثلا recombinant vaccine، هرمون، وعندنا ال gene therapy. زين، هاي البكتيريا لانها صغيرة ترسوها بشكل موسع وترسل الخارطة الكروموسوميه. هاي البكتيريا كروموسوم واحد، ترسل الخارطة الكروموسوميه، تلاعبوا بالماده الوراثية مالتها، سووا لها البكتيريا يسموها مهندسه وراثيه. زين، انا خلت اشوف، تعرفون اكو هواي يعانون من مرض ال diabetic، زين، مرض السكر. زين، دول شو يحتاجون؟ انسولين. سابقا كان هذا الانسولين غالي جدا وكان صعب الحصول عليه، وكان عدد كبير جدا من البشر بسبب هذا. بعد هذا سووا الباحثين والعلماء، من بدات تتطور تقنيات الهندسة الوراثية والبشر، اخذوا الجين المسؤول عن انتاج الانسولين من الانسان، جين مسؤول عن انتاج. احنا كل شيء ينتج اكو جين يشفر له، سبحان الله. فالجين اللي يشفر لهذا الانسولين اخذوه، عزلوه، نقوه. ايش عملوا؟ عملوا نقل cloning، نقلوه الى البكتيريا، هندسناها وراثيا. okay، هسه نقل البكتيريا، اجرينا عندنا تجارب، هسه وين صار؟ صار داخل جسم البكتيريا. هاي البكتيريا شنو عندها صفة؟ تتضاعف كل 20 دقيقة، كل 20 دقيقة تتضاعف. شو صار عندي بكتيريا؟ زين، شو صار عندي جينات؟ شو صار عندي انسولين؟ okay؟ اخذوا هذا الانسولين، نقوه، زين، وبطرق طبعا طبية، تربية صحيحة لازم يعني حدث لجسم الإنسان، نقاط صورة صحيحة، وبدأوا يعطوه للإنسان. خلصت من هذه المشكلة، يسموها recombinant، إعادة اتحاد، يعني أنا بجيب جين من human ويا جين مع بكتيريا. أيضا يستخدموها بال vaccine، باللقاحات. أكو بعض الأحيان أكثر مرض خطير تسببه بكتيريا خطيرة أو فيروس، زين، أنا هاي أخاف أجي آخذ هاي البكتيريا الخطيرة وتلعب بها ودخل جسم الإنسان، يصير طفرة معينة. فشو استخدمنا؟ أخذنا الجين من هاي البكتيريا الخطيرة، بس شو الجين؟ اللي يحفز الاستجابة المناعية، نقلناه إلى بكتيريا ثانية مسالمة، وهكذا بعدين استخدمناه كلقاح. اكو زارعين. Gene therapy يسموه علاج جيني. الان يستخدمون العلاج الجيني. ما هو العلاج الجيني؟ تعرفون اكو بعض الاشخاص يولدون عندهم امراض وراثيه، يعني عندهم خلل بالوراثه، الجين عندهم خطا، يعني اما هذا الجين عنده موجود بس ما يشتغل، يا اما جين يسموه معيب، بي defect. زين، هذا الجين ما ينتج لي المادة اللي مثلا تحلل كذا ماده، زين، وتحولها الى مثلا مادة اسمها الجسم، فاكو شيء خلل بالجهاز مرض وراثي. سووا العلماء والباحثين اخذوا الجين اللي هو normal، الاشخاص normal طبيعيين، اخذوا هذا الجين نقوه، زين، وبعدين نقلوه الى بكتيريا على شنو؟ حتى يا اما ادخل على شكل تابلت يا اما ادخل على شكل injection. اخذوه حطوها وياهم بالبكتيريا واستعملوها هاي الحاله. زين، هذا علاج. ايضا الحالة الثانية جماعة ال cancer، السرطانات. زين، ال cancer شنو يعطي؟ ال chemotherapy، radiation، هاي كلش مؤذيه. زين، وحتى قسم بعض الاشخاص يموتون من هذا العلاج او يعني اثر على كل الجسم. وكان نفكر في شيء، يعني انه نستخدم تقنية ال gene therapy، علاج جيني. ايضا ناخذ normal gene، زين، هذا ال normal gene ننقله، نعطيه، ننقله الى بكتيريا، وهاي البكتيريا ندخلها داخل جسم الانسان. زين، شو نعمل؟ نعمل نثبط الجين هذاك اللي يسوي cancer ونشغل هذا ال gene ال normal، وبالحاله حتى شنو؟ نقدر نعالج. طبعا هاي بالوقت الحاضر هي في طور البحوث، قسم منها يسووها على شكل injection وقسم منها يسووها على شكل تابلت. الان هسه قبل شوية عرفنا علم ال microbiology، عرفنا فروعه، وقلنا احنا نركز على ال medical microbiology، وعرفنا فروع ال medical microbiology من bacteriology و virology و mycology و immunology. الان احنا هسه محاضراتنا نركز على علم ال bacteriology، نركز على البكتيريا. زين، انا هسه البكتيريا خلي ببالي مثلا اريد اسالكم سؤال. Why we are studying the structure of the bacteria؟ أو شنو؟ أنا ليش دا أدرس البكتيريا؟ أكو فد فائدة من هاي الدراسة؟ شنو فائدة دراسة البكتيريا وشكلها؟ أكو فد فائدة؟ هذا شنو أتوصل إلى شنو؟ أنواع البكتيريا؟ حتى بعدين نقدر يعني ناخذ الاجراءات الوقائية ضد. زين، شنو تجي يعني أتعرف على أنواعها. نتعرف على انواعها، شو نسوي بعدها؟ نشخصها. يا مادة مسكت الصيدلية تشتغلون، يجي واحد يقول لك انا مصاب عندي التهاب لوحي. Antibiotic. مضادات حيوية. اذا انا ادرس البكتيريا مو صحيحة، ادرسها حتى اشوف شنو الجزء اللي انا اقدر اصنع مادة يشتغل على ال target عليها. نفس الوقت شو نسوي بها؟ نشخصها. بعد شنو قلنا؟ نستخلص من عندها، نستخلص منها مواد ممكن نستخدم بالعلاجات، بال cancer، علاجات الامراض. Okay؟ الان عندنا shape and size of bacteria. Bacteria are classified according to shape into three basic groups. ناخذ هاي البكتيريا بصورة عامة ممكن نشخصها أو يعني نقسمها إلى ثلاث أشكال. Cocci اللي هي كروية، cocci تكون كروية. زين. الثانية ال bacilli تكون متطاولة أو يسموها عصوية، بعض يسمونها rods، تكون عصوية. النوع الثاني spirochetes تكون حلزونية مثل الحلزون. نفس الوقت مش لو هاي ال cocci ممكن تتواجد لوحدها بس هي بكتيريا كروية. مرات تصير شكلها double diplococci، يعني وحدة بصف الثانية، diplo ثنائية. زين، مرات شنو تجي تصير وحدة ورا الثانية. السدرة شنو؟ مسبحية، شلون السبحة الخرز مالتها؟ واحدة ورا الثانية تصير. زين، ال bacilli نفس الشيء، مرات تصير اثنين، مرات تصير هم سلسله، تصير همين نشوفها. هاي لاحظوا هنا الاشكال امامكم للبكتيريا. اكو قسم بالكرويه لا تصير تجمعات، clusters، تجمعات شلون عنقود العنب تصير، سبحان الله، واحدة تصير كلش هوايه. فاذا يا اما cocci المفرد، يا اما diplococci، يا اما قلنا strep تصير وحده ورا الثانية مثل السبحه، يا اما تصير مثل شكل عنقود العنب تصير عندي هاي cocci. زين، اكو قسم قلنا spirochetes حلزونيه، اكو شو بعض البكتيريا ما لها شكل ثابت، يسموها pleomorphic، متعددة الاشكال. مرة نشوف شكلها كأنه كروية، ننقلها الى وسط ثاني تصير كانه متطاوله، فما عندها شكل ثابت، يسموها متعددة الاشكال، pleomorphic، morph من الشكل يعني morphology. بالنسبة لحجم البكتيريا، اكو بكتيريا تكون صغيرة جدا جدا، احجامها تتغير البكتيريا، اكو تكون صغيرة جدا مثل المايكوبلازما، حجمها يصير تقريبا قد حجم الفيروس، واحنا نعرف انه الفيروس هو اصغر من البكتيريا، اكو بكتيريا صغيرة جدا هذا يصير تقريبا حجمه قد حجم اكبر فيروس، وهي يسبب لنا مشاكل بالصناعات الدوائية، لان احنا من نعمل مادة يعني نريد ندخلها ك injection او كذا داخل الجسم، لازم نسوي عدة تجارب، نفلترها، نعقمها قبل ما تدخل الى جسم الانسان. هاي تلاحظوا انه اكو فلاتر تدخل من خلالها، فسووا بدوا يصمموا فلتر خاص حتى ما تخترق هاي البكتيريا، حتى المواد اللي يسويها استخدم اني ولا دخلها جسم الانسان تكون معقمه وما بيها هاي البكتيريا. زين، اكو بكتيريا اشوفها كبيرة جدا بحيث حجمها يصير قد حجم الفطريات، بحيث مرات بالتشخيص حتى يعني التشخيص اذا شخص هو مو expert ما يقدر يميز بيناتها، يصير حجمها كبير، قسم يكون filamentous خيطيه كانه. ناتي الى ال cell wall. درست العام histology وال biology، كان الخلايا، شو الخلايا نوع اللي درستوها؟ خلايا human، شو نعتبرها؟ eukaryotic لو prokaryotic؟ خلايا درستوها العام مال ال human eukaryotic، شنو نوعها؟ eukaryotic، شنو بيها؟ هسه احنا الخلايا مال الجسم شو موجود بيها؟ هسه ما نشعر خليه داخل السيتوبلازم شو موجود؟ نواه وبعد ميتوكوندريا وبعد اجسام خلويه، بعد بلاستيدات هاي مال يصنع الطاقة منو؟ وبعد الشبكة البلازميه، الشبكة البلازميه. very good. لكن لاحظتوا بالخليه بال histology ال human عندها cell wall؟ تذكرون؟ خليه ال human بس العام هي cell wall؟ ما بيها، ايش بيها فقط شنو؟ cytoplasmic membrane. هنا خليه البكتيريا سبحان الله تختلف، عندها cell wall، جدار بكتيريا. هسه الخلية البكتيريا تعتبر لها جدار بكتيريا cell wall، كل الخلايا البكتيريا عندها جدار. شنو الفائدة من عندها؟ هذا الجدار يحافظ على البكتيريا، يعطيها شكلها الخاص فيها ويحافظ عليها من الظروف الخارجية. شلون انا سبحان الله العمود الفقري عندي دعامة اقدر ادعم جسمي، نفس الشيء عند ال cell wall يعطيها دعامة حتى يعطيها شكلها ويحافظ عليها. لكن ناتي الى ال cell wall، كل الخلايا البكتيريا عندها cell wall، ما عدا بكتيريا قبل شوي قلنا هي اصغر بكتيريا مايكوبلازما، هاي ما عندها cell wall، هاي مرات تسبب مشاكل. شو المشكلة احنا عندنا؟ احنا عندنا البنسلين يشتغل على ال cell wall، مرات اذا اكو اصابات مع البكتيريا الشيء غير صحيح، تقتل مريض بنسلين، تقتل بونكوماسين، شو القصة؟ ما تفيد وياك. زين، المشكلة ان هاي البكتيريا ما عندها cell wall، هاي البكتيريا الوحيدة مايكوبلازما ما عندها cell wall، يعتقد انه حدث طفرة وراثية مرحلة معينة فقدت ال cell wall وبقت، يسموها ال cell wall defective. فاقده ال cell wall. ال cell wall يتكون من عده تراكيب، شلون احنا الانسان الخلية بها عده تراكيب، نجي نفس ال cell wall. Peptidoglycan. زين، peptidoglycan provides structural support and maintenance هنا the characteristics of the cell. زين، هذا يعطينا الشكل الخارجي للبكتيريا، والباحثين ايضا استفادوا من هذا ال cell wall. اكو فد باحث وعالم اسمه جرام اشتغل على البكتيريا وصنف لنا البكتيريا الى نوعين، gram positive و gram negative. ان شاء الله بالعملية حتشتغل يسمونها gram stain، صبغة جرام. هذا العالم هو صمم لنا هاي الصبغه وبقت باسمه. على اساسه gram positive سميها و gram negative. شنو فائدة اني اصنف البكتيريا؟ هاي ما صنفنا هاي البكتيريا، عرفنا بكتيريا موجبه سالبه، هاي جدارها يختلف عن هاي. زين، هذه antibiotic شو تحطيها؟ هاي اعطي شكل antibiotic، هاي تنتج هذا النوع من السموم هذا. فاذا هاي الاستفادة كلش كانت لنا عظيمه. احنا لو نجي هسه البكتيريا تروح للمختبر وتاخذ مثلا swab من المصاب، مثلا من الجرح، شو نسوي؟ culture على petri dish، على plate، تاخذ بعدين البكتيريا وتخليها على slide، تحط رسلات تحت المجهر، شو نشوف؟ ما نشوف. شو احتاجها حتى نقدر نشوفها؟ شو تحتاج؟ اي صبغات، very good، dye او stain، تحتاج صبغات. ولاحظوا ان كل جزء يتلون بصبغه. تذكرون الان بال histology شلون كنتوا تلاحظون الخلايا؟ وكانت مصبغه، ومن كانت مصبغه قدرنا نقدر نميزها. نفس الشيء هنا، البكتيريا ايضا احتاجوا الى صبغات حتى نميز البكتيريا ونشخصها. كنا نبدا بالتشخيص وبعدين بال treatment. Okay. ال peptidoglycan، okay. زين، نحكي على ال peptidoglycan. ال peptidoglycan is a complex network that surrounds the entire cell and is composed of single covalently linked macromolecules. It is found only in bacteria cell wall. اكو تركيب اسمه peptidoglycan عبارة عن شبكة، network متشابكة، هيك وحدة داخلة بالثانية. زين، ومعقدة. هذه هنا تعطينا شكل مرتبطة مع بعض الأواصر التساهمية. زين، بحيث تعطي الشكل الخاص لهاي البكتيريا وتحافظ عليها حتى لو كانت في ظروف بيئية غير صحيحة أو غير مناسبة لها. زين. Peptidoglycan إلى ممكن انه الى اسم ثاني، murein mucopeptide، سكر بروتينات. زين، جزء مرات تشوفون بالبيت بعض الادوية تشوفون مكتوب، اما يكتب لك peptidoglycan، هاي البكتيريا peptidoglycan او هاي murein، نفس التسمية في peptidoglycan. الان عندنا الكربوهيدرات فيها backbone، لانه شلون احنا عندنا هيكل عظمي يتكون من فقرات وكذا، هنا نفس الشيء، هذا ال peptidoglycan مثل الهيكل العظمي يتكون ايضا من اجزاء سكرين، N-acetyl glucosamine، N-acetyl muramic acid، ترتبط مع بعضها البعض بواسطة ال amino acid، وبالحاله تكون لنا ارتباط متشابك وقوي جدا، complex. زين، يقول لي لأنه because peptidoglycan is present in bacteria but not in a human cell. طبعا كلش نقطة مهمة، because peptidoglycan is present in bacteria but not in a human cell, it is a good target for antibacterial drugs. Several of these drugs, such as penicillin, cephalosporin, and vancomycin, inhibit the synthesis of peptidoglycan. هذا ال peptidoglycan موجود فقط بال cell wall بالبكتيريا، ما موجود بال human. زين، بهالحالة انا اذا اعطي بنسلين للانسان ياثر عليه وعلى البكتيريا، بس ياثر على البكتيريا. نعم؟ فقط البكتيريا، very good. هسه نفس الشيء قلنا. ليش؟ لان قلنا ال peptidoglycan بس بالبكتيريا. الان درسته بال tissue لقيتوا اكو peptidoglycan بالخليه الانسان؟ لا، ما موجود. فاذا استفادنا من هذا الاختلاف، ليش احنا ندرس؟ نستفاد من الاختلاف بالتراكيب الكيميائية، استفادنا حتى نصنع دواء يكون target، يعني يكون هدف سن targeting يروح على. ثاني اسمه peptidoglycan، عرفنا الاثنين موجود. اكو تركيب ثاني اسمه lipopolysaccharide. شنو يعني؟ lipid وسكريات متعدده، lipolipid، poly متعدد، يعني هي جزيئه متكونه من lipid دهون وسكريات متعددة مرتبطة مع بعضها. زين، هذا التركيب موجود في بكتيريا نسميها gram negative. يقول لو شو قلنا؟ هذا العالم جرام سوانا صبغة قسم لنا اياها. ال peptidoglycan السابق اللي قبل شوي شرحناه اكثر شوي gram positive، فنعطيها بنسلين، نعطيها بانكومايسين، هواي يشتغل عليه. هنا عندنا lipopolysaccharide، هاي بيها دهون، اختلف الجدار مالته، اذا هاي لازم ايضا نشوف نوصف لها فد نوع خاص من ال antibacteria. زين، وجدوا ايضا هذا اللي يسموه LPS مختصرا. شوفوا مرات بالبروشر الصيدليه، شو مرات وين leaflet من بعض الادوية كذا كاتب لك LPS بالبكتيريا. LPS هو lipopolysaccharide، وهذا خطر جدا. شو يسموه؟ endotoxin. شنو endotoxin؟ شو معنى toxin؟ سام. اذا هذا يسموه سم داخلي، endotoxin. ليش؟ هو جزء من البكتيريا ما تنتجه خارج جسمها، ضمن تركيب جسمها. هذا ال lipopolysaccharide ضمن تركيب جسمها، فسموه endotoxin، السم الداخلي في بكتيريا gram negative. زين، شوفوا هنا مشكلته شنو يقول لي. It is responsible for many of the features of disease such as fever, shock, especially hypertension caused by this organism. إذا المشكلة انه هذا الجزء، هذا التركيب هو المسؤول عن حدوث fever عالية لل patient، يصير عنده shock، يعني يصير عنده hypertension بالضغط. فخطر جدا هذا ال endotoxin موجود هنا. ايضا هذا البكتيريا ال gram negative، لكن لاحظوا بعض الاحيان ال severity، يعني خطورة المرض او شده المرض، تختلف من بكتيريا الى اخرى، الاكثر اختلاف بسيط جدا. نيجي على تراكيبه. انا ليش ادرس تركيبه؟ حتى اعرف وين السم، بيا جزء موجود اللي بيأثر على جسمي. الجزء الاول هنا يسموه فوسفوليبيد، شو يسموه؟ دهون فوسفاتيه. هاي الدهون الفوسفاتيه اذا which responsible for toxic effect. هاي الدهون الفوسفاتيه هي الدور الخطير بالسميه. زين، الجزء الثاني اللي يتكون منه LPS، الجزء الثاني عبارة عن glycocoll، يعني اللب. لا بلا كلام، رجاء رجاء، ما اريد احد يتكلم طلاب. الجزء الثاني هو ال core، يسموه اللب. زين، وهذا يستفيد من عنده بالتشخيص البكتيريا. الجزء الثالث اللي هو يسموه ال outer polysaccharide، الجزء الخارجي من السكريات، هنا يتكون من تتابعات معينه، وهاي ايضا يستفيد من عندها ايضا هنا بالتشخيص، وبنفس الوقت يقول it is used to identify certain organisms. اكو بعض البكتيريا ما عندها في التركيب LPS، لكن عندها تركيب يسموه lipopolysaccharide. زين، LOS يسموه. يجي لنا تركيب ثاني يسموه teichoic acid او teichoic acid، بعدين بتشوفوا المحاضرات كذا teichoic acid او teichoic acid، هذا ايضا جزء من جدار الخلية. هنا نجي teichoic acid are fibers، هذا مثل الالياف كانه هنا شوفوا. زين، ويكون بال outer layer، الطبقة الخارجية. اكثر شيء في البكتيريا gram positive هنا ال teichoic acid، ويتكون هنا من phosphate و ribitol phosphate، هاي التراكيب الكيميائية. زين، what is the medical importance of this part of cell wall؟ شوف هنا يقول medical importance of teichoic acid lies in their ability to induce septic shock when caused by certain gram-positive bacteria. That is, they activate the same pathway as does endotoxin. هنا هذا ال teichoic acid، LPS قلنا بكتيريا gram negative، teichoic acid موجود gram positive، هذا ايضا يسبب لي ايضا septic shock، ايضا الصدمة السميه، نفس التقريبا pathway، يعني نفس الخطوات اللي يسببها ذاك التركيب. زين، ايضا هذا ال teichoic acid هي مشكلة ايضا ثانية، شلون؟ اذا موجود بكتيريا also mediate the attachment of Staphylococci to mucosal cell. زين. شنو؟ قلنا يساعد على التصاق البكتيريا. هسه احنا شنو قلنا؟ هذا العالم نشكره، اسمه جرام، وجسنا منه شو اسمه صبغه، قال يلا ترى هاي بكتيريا gram positive، لان هي peptidoglycan gram، صار سميناها gram positive. اكو بكتيريا هي LPS، هاي سميناها gram negative. اكو بكتيريا اذا سامعين بيها يشتغلون بالصيدليه، بكتيريا ال mycobacteria tuberculosis. شو تسوي؟ mycobacteria tuberculosis شنو المرض؟ السيل الرئوي. Very good، السل الرئوي. هذا مرض خطر جدا، شلون ينتقل؟ عن طريق شنو؟ سؤال. Very good، اذا ال air droplets يعني اذا طريقه انتقال تحتاج الجهاز التنفسي. زين هاي البكتيريا خطره جدا. Okay، شلون هذول الاشخاص اللي هم يعانون من هذه البكتيريا، زين حطوا البكتيريا شخصوها. عادة شو نسوي؟ انا بالمستشفى او في المركز من الشخص شو تقول انه مصاب سل رئوي؟ لا احنا نخاف، احسن نلبس كمامه ندير بالنا، احنا ندور هذا الشغل. المفروض انا اشتغل بعياده، اشتغل بمختبر، اشتغل كمامه، ما انا اشوف هيك اماني. لكن حتى اللي يسحب دم يلبس gloves، زين تعرف اكو امراض جلدية او اكثر شيء موجود على ال patient. هذا الشخص اللي سل رئوي tuberculosis، اللي هي البكتيريا يسوونها mycobacteria tuberculosis. زين بس نشوف اذا باخذ هذا ال cup نطلع بالساحة مكان فراغ، زين coughing stop، يعني شنو؟ اسعل بقوة حتى شو تحصل بال cup؟ هذا عكس sputum. شو sputum؟ بلغم، مو saliva لعاب. زين معناته هذا ال patient ما يقف، كل هذا ال sputum. زين شو نسوي؟ دخلنا هذا ال sputum نجي ناخذ من المختبر، المفروض نحصل على البكتيريا حتى اعرف هو عنده مقاييس لو ما عنده، حتى اعطي ادوية خاصة لها. زين اجوا على هاي البكتيريا، اخذوا العينة، صبوا هذه الجرام، هذا ما يتصبغ، يحاول ما يتصبغ، كله حولوا بالصبغه، فشافوا ان هاي البكتيريا من صبغة الجرام هي عده خطوات، اول شيء مثلا crystal violet، بعدين نحط مثلا اسيتون، بعدين نحط حامض، بعدين هاي تقاوم الصبغه، يسموها acid fast، تقاوم تصبيغ هاي البكتيريا. زين شو القصة هذه؟ خلينا نشوف جدارها، ليش تصبغ؟ ليش لو اكو جدارها ب lipids كلش هواي يسموها mycolic acid، هو هاي المشكلة البكتيريا الصبغه بصفة هناك، فسووا لها صبغة خاصة محوره خاصة الها. وشوفوا مرات واحد يقول لك شلون كانت لي اي ادمشن ولا استفاصل، لا بروح معهد التدرج او رحت المستشفى، انا اعرف انه هذا الشخص شاكين به مصاب. طبعا مرات اذا عرفت الشارع مو الا هو جزء، يعني مو انا بكتيريا، مو الا مثلا، بس هذا ليش يجي؟ لان كل بكتيريا مشكلتها انه بما انه هذا الجدار المختلف وش لو انه هو يتقاوم انواع كثيرة جدا من ال antibiotic، بحيث حتى عندنا first line، اذا فشل first line second line علاجات، وهكذا. اكو احيانا توصل الى اربع انواع اعطيها مصاب بكتيريا السل، وحتى ممكن يطول سنة او اكثر من سنة حتى يتعالج الشخص من البكتيريا. مرات ما بين 6 شهور حالات 6 شهور الى سنه، وهذا لازم طبعا ينعزل عن اهله واهله واهله. فاذا النظام شو ال acid fast هاي البكتيريا تقاوم هاي الصبغه، فحولوا الصبغه حتى يقدر يشخصها من الصبغه تتغير احمر فسويها حمراء هاي البكتيريا. يجي على تركيب ثاني cytoplasmic membrane، هذا يقول just inside peptidoglycan layer، زين بعدها. وهنا هذا composed of phospholipids، هنا نتكون من دهون فوسفاتيه، زين تقريبا بال eukaryotic هم اكو شيء تركيب. زين they are chemically similar تقريبا بال eukaryotic. زين وهنا اكو بكتيريا اخرى تقريبا تشابه ويا هاي مايكروبلازما قبل شوي بنسبب لنا مشاكل. نجي الاهمية مالته، انا ليش ادرس شنو الاهمية مالته؟ First active transport of molecules. Phosphorylation by oxidative phosphorylation. حتى شنو هنا يتم بهالمنطقة الأكسدة الفوسفاتية، تتحصل البكتيريا على طاقة. ثالثا، synthesis of precursors of cell wall. هنا تصنع، تستفيد حتى تصنع المواد اللي تبني الخلية، ال cell wall مالتها. ورابعا، secretion of enzyme and toxin، انتاج الانزيمات او السموم. فاذا ال cell wall المكونة الاساسية الاساسيه، LPS موجود بال gram negative، هذا ايضا. نشوف هنا شكل البكتيريا، تحظى شكل البكتيريا. شو نسميها البكتيريا هنا؟ يا خلايا pro لو eukaryotic؟ يعني شو نسميها الخلايا البكتيريا؟ prokaryotic لو eukaryotic؟ Prokaryotic. خلايا بالجسم مال الانسان نسميها eukaryotic. العامل histology درسناها. نعم، eukaryotic. Why? Very good. حقيقة العامل داخل ال histology الخلايا موجود بالداخل، موجود بالداخل نواة، وبعد داخل النواة موجود نواة، nucleus، okay. مش موجود بعد بالخلية مال ال human؟ قبل شوي ذكرناها، mitochondria، okay. هنا بالبكتيريا اول شيء البكتيريا عندها cell wall ما موجود بال human. ثانيا، ما عندها نواه، ماكو nucleus وماكو ميتوكوندريا. شوف هنا التركيب مالتها، البكتيريا: plasma membrane، ال cell wall، plasma membrane، capsule، فيها هذا الصب ال flagella هاي يحولها، وفيها هذا الكروموسوم هنا الوحيد داخل خلي البكتيريا، موجوده بها الرايبوسومات هنا. وهاي هنا شكلها يختلف عن خلية ال human. نحن هنا الاختلافات بين ال gram positive وال gram negative. نحن ايش موجود هنا؟ Gram positive. شوفوا ال peptidoglycan، قبل شوي شرحناه، شوف شلون طبقه هنا، عده طبقات. ال gram negative لا، بعض كلش طبقتين. زين، ايش موجود هنا عندنا بال gram negative؟ اكو عندنا LPS، نعم، ما موجود LPS. اكو هنا teichoic acid، نعم، ما موجود teichoic acid. هاي الاشكال ما مطلوبه منها، فقط بس يكون عليها حتى تصير الفروقات الخليه. خلي ال structure امامنا وندرس عليها حتى تبقى ببالنا. هاي خليتها على ال structure حتى شويه تبقى بالبال. هاي هنا gram positive، gram negative، لما نصبغها بال slide gram positive عندنا، gram negative. الالوان شوفوا بالتصوير تختلف حسب نوع ال cell wall. نأتي هسه، كملنا ال cell wall، نأتي إلى البكتيريا. شنو فيها؟ عندها سيتوبلازم مثل الخلية مال ال human. Cytoplasm شنو موجود فيه؟ Ribosome. Bacterial ribosome are site of protein synthesis as in eukaryotic، لكن انتبهوا لنقطة هاي كلش مهمة. Bacterial ribosome are 70 in size، 70، okay. وتتكون من two subunit وحتى شنو هي؟ 50 S و 30 S. عملوا هاي البكتيريا. ال eukaryote يعملوا في جسم الانسان شنو نوع مال؟ 80 S. ال subunit مالته شنو؟ 60 S و 40 S. هذا ال difference له اهميه بيناتهم. هذا الاختلاف بالرايبوسوم والوحدات بين الانسان والبكتيريا، اقدر استفيد منه ولا ما اقدر استفيد منه؟ ايه، تقدر. صح، صفات، بس شو استفيد من عنده؟ انا كفأرة طبية هي، انا شو استفيد من عنده؟ اذا مختلفين، رايبوسوم الانسان يختلف عن رايبوسوم البكتيريا. تصنيع البروتين. لا. يعني ال antibiotic مالتي. بالمضادات. والمضادات. بالمضادات. هنا اقدر اعطي مضادات. نجي على ال DNA chromosome. العام من درست ال histology في الانسان، شلون كان ال DNA؟ على شلون شكل كان ال DNA؟ I don't know. وبعد شلون؟ نجي 26 تشتغل، يقول لك الانسان عنده كذا، الذبابة عنده كذا، النبات عنده شنو؟ chromosome. very good. اذا الكروموسوم هو عبارة عن المادة الوراثية DNA. زين، كم كروموسوم تتذكرون بالانسان؟ 46. هاي البكتيريا هنا عندها only single chromosome. هاي المصايب والبلاء كلها single chromosome، يكون circular، دائري. دائري. بكتيريا عندها single chromosome و circular. هنا هذا الكروموسوم كلش مهم تعرف. انا اذا اعطيك شو اسوي؟ اضبط تصنيع الكروموسوم مثل البكتيريا. كل شيء حياتي، كل الصفات الوراثية الشفرة بالحياة هي موجوده على الكروموسوم. فاذا موجود عندها البكتيريا قبل شوي شفنا كروموسوم واحد single، هنا يقول لي single double stranded، طبعا هو helix حلزوني circular molecule. زين، موجود عندها نواه ولا موجود عندها نواه؟ موجود. ما عندها. ما عندها. no nucleus، no nuclear membrane. فاذا الكروموسوم يكون موجود السايتوبلازم، cytoplasm. من انواع يدرسون وش تراكيب خاصة صغيرة جدا بعد اصغر من الكروموسوم، plasmids. زين، هاي ال plasmid are extra chromosome. مادة وراثية ثانيه، المادة الوراثية دي الكروموسوم، مادة وراثية ثانية بس اصغر و extra chromosome، يعني خارج تركيب الكروموسوم. وش تبين؟ انه هي self replicate، يعني قابلية على التضاعف. الكروموسوم شلون يتضاعف؟ يقدر يتضاعف، ينقسم جزيئتين، جزيئين، جزيئتين، ثلاث اجزاء، وهكذا الى ان تتضاعف. بس هنا يجرؤ ان هذا البلازميد ايضا يقدر يتضاعف. زين، شنو فائدة هذا؟ هذا البلازميد موجود بال gram positive، موجود بال gram negative. شنو فائدته؟ plasmid carry the genes. وش لو انه هذه البلازميدات شنو فائدة طبية medical importance؟ carry the genes for antibiotic resistance. الشفرة هي جينات الشفرة لمقاومة المضادات الحيوية. زين، وهاي المشكلة الآن عندنا. شوفوا، احنا مشكلتنا عندنا abuse of، عندنا مشكلتنا استخدام مفرط وخاطئ بالبكتيريا. احيانا viral infection، انا عندي يمكن viral infection، اصابه فيروسيه، الفيروسات تفيد ال antibiotic لو لا؟ هسه ما يفيد ويا شكل كورونا، ما استفاده من ال antibiotic. زين، اذا اكو احيانا شخص عنده viral infection، يعني اصابه فيروسيه، فانا اعطي antibiotic، بالعكس شو اسوي؟ حنقول له البكتيريا اللي عنده حتظهر عنده مقاومه، استفاد. او اكو اشخاص مثلا الطبيب يقول لي هذا ال antibiotic ال course تاعه مثلا اسبوع او اسبوعين، واخذ ثاني نفسي زين، خلاص هاي اتركه، حتنشا مقاومه. او بالعكس، اني اخذ antibiotic بينما البكتيريا عندي مثلا، خلينا اخذ مثلا تتراسايكلين، البكتيريا عندي لا تقاوم التتراسايكلين، وهذا يسمونه خاطئ، استخدام الخاطئ. الاستخدام الخاطئ هذا ادى الى انتشار صفة مقاومة المضادات الحيوية. اكثر تكوين للبكتيريا اكثر هو البلازميد، هذا اللي هو ينتشر لانه حجمه صغير، ينتقل بين بكتيريا وبكتيريا ممكن، فينقل بها صفة المقاومه. هنقول مثلا بكتيريا بها بلازميد بسبب مقاومة التتراسايكلين، النقل الى بكتيريا ما عندها مقاومة التتراسايكلين، حساسه، حينقل لها صفة مقاومه، فصارت هاي البكتيريا الثانية، زين هاي البكتيريا انقسمت وهكذا. فاذا هذا البلازميد يحمل جينات الشفرة مقاومة ال antibiotics. الشغلة الثانية انه يوجد هذا البلازميد اللي يحمل جينات الشفرة لانتاج ال toxins، السموم هذه. اكو هواي بكتيريا تاثر عليه واحيانا تؤدي الى الموت، مثل بكتيريا Clostridia و botulism، هذه يعني تاثر، تسبب موت، يعني بسبب السموم مالتها. اكو صفة زينة بالبلازميد هذا، يحمل جينات الشفرة لانتاج مادة او مواد بروتينات يسموها bacteriocins. bacteriocins. هذا شنو؟ وجدوا بالدراسات بعض البكتيريا تنتج مواد بروتينيه تقتل البكتيريا الاخرى، بس مو تقتل نفسها. يعني انا اصنع مادة تقتل البكتيريا الثانية لكنها تقتل جسمه، عنده مناعه. هاي الصفة بس المفيدة من البلازميدات. بعدين شنو دور؟ شنو اكو مواد وراثية صغيرة جدا اخرى DNA هم تسبب مشاكل، يسموها transposons او شو يسموها؟ jumping genes، جينات قافزه او ناقله، يسموها جينات قافزه او ناقله. وجدوا ايضا هاي هم تسبب مشاكل. هاي الجينات القافزة صغيرة جدا، ممكن تقفز ما بين الكروموسوم على الكروموسوم نفسه، ممكن ما بين الكروموسوم والبلازميد، زين؟ وعندها شنو مشكلتها ايضا؟ هاي الجينات القافزة تنقل ايضا صفة مقاومة ال antibiotic وصفه انتاج السموم. بس صار عندك ال plasmid وال jumping genes، جينات القافزة. هسه عرفنا ال peptido، قلنا cell wall، peptidoglycan، وقلنا teichoic acid وال lipid، جينا على السيتوبلازم شفنا البكتيريا ما عندنا ميتوكوندريا ولا عندها نواه، زين، عندها فقط كروموسوم واحد، زين. وشنو اكو شغلات من يدرسون اكو شغلات اضافية حول البكتيريا، زين، structure outside ال cell wall، يعني مو ال cell wall، اكو شغلات خارج ال cell wall هذه موجودة، زين. التركيب الاول يسموه كبسول، ما اسمه مثل الكبسولة، كبسول. شنو هذا ال capsule؟ ال capsule gelatinous layer، مادة جيلاتينيه ناعمة covering the entire bacterium، تغطي كل المحيط حولها كبسولة. زين؟ It is composed of polysaccharide، تتكون من سكريات متعددة، ما عدا بكتيريا الجمرة الخبيثة تتكون من D-glutamic acid. هنا كل البكتيريا هنا بيها هذا الوقت ما عدا الجمرة الخبيثة. زين، هي الكبسولة. زين، نقدر نشوف الاهمية الطبية للكبسوله؟ اكو اهمية لها الكبسولة، لها اهمية، يعني لو هيك ما تستفيد من البكتيريا. الله ما يخلق سبحانه الشيء على في احد. شو مكوناتها؟ زين نسأله شوية. هاي البكتيريا شنو قلنا؟ gelatinous layer. تستفيد من البكتيريا ولا ما تستفيد؟ تستفيد بشنو؟ اذا بيها مادة جيلاتينيه، ها؟ لا بعد بيها مادة جيلاتينيه صمغيه، شنو يعني شو تسوي؟ التصاق. تساعدها على الالتصاق. هذه تساعدها على الالتصاق. الشغلة الثانية مو بيها مادة جيلاتينيه حولها؟ زين، من تجي الخلايا المناعية تريد تداسين عن ال macrophage وبيها pseudopodia، من تريد تجي تنفذ من عندها، لان بيها مادة جيلاتينيه تساعدها على الهروب من الجهاز المناعي، بنفس الوقت تساعدها على الالتصاق. الالتصاق المشكلة ايضا هنا حتى على الاجهزة الطبية، يعني هاي مشكلة. نجي على التركيب الثاني خارج البكتيريا، flagella. ما قلت العام عشان اذكر بال histology اكو كان بعض الخلايا مو بيها flagella، شو يسموا flagella؟ هو شو يسمونه يعني؟ ال flagella are long whip-like appendages that move the bacteria toward nutrients and other attractants, a process called chemotaxis. ال flagella شنو؟ تساعد البكتيريا على الحركة، locomotion، حركة، تنتقل إلى وين ماكو غذاء، تنتقل إلى تتحرك وتروح، كانوا يصير attraction، جذب إلها. فهاي العملية يسموها chemotaxis، جذب الخلية البكتيرية بالنسبة لمواد الغذاء، شكله مثل الصوت. وشو إنه هذا الصوت، هذه الأصوات، قسم من عندها بكتيريا عندها صوت واحد، مثلا بنهاية واحدة، قسم لا جانبين من الرأي من الطرفين، وقسم من عندها لا اكو وايد اصوات تحيطها، واكو بكتيريا ما عندها اصوات، فيكون احيانا تكون non-motile، سعيدة بالحركة، تكون ما متحركة، لكن تكون حركة اهتزازيه بسيطة. زين هذا ال flagella اكو بالكم يجي فد شيء عندكم الصيدلية ولا بالصيدليه، شو يذكركم هذا ال flagella؟ شنو؟ فلاجيل. فلاجيل. اذا انا من درست التركيبة هذا، زين؟ قدرنا نصنع فد مادة تاثر عليها. اكثر شيء بكتيريا يسبب اسهال. هنا بعض شو يقول؟ Flagella play a role in pathogenesis by propelling the bacteria up the urethra into the bladder. يساعد هاي البكتيريا، زين، على ان توصل ال bladder. اكثر شيء البكتيريا تسبب التهاب مجاري البوليه. هاي المشكله هنا، هاي البكتيريا تسبب التهاب مجاري البوليه. اكو pili، تتذكرون الان بالخلايا اكو عندكم اكو بعض حول شنو؟ Pili، تذكرون؟ مثل الاهداب تصير حوله او شعيرات بسيطه، pili او fimbriae، يسموها الاهداب او شعيرات. شو يكون هنا؟ They are hair-like، انه شعيرات، زين، filaments that extend from the cell surface. ايضا تكون خارج الخلايا وتكون اقصر من السطح و straight. زين، هنا تتكون من composed of subunit of pili. Pili have two important roles. لها فائدة طبية، مشكلة شنو؟ إذا يسبب وجود هاي pili سبب المشاكل الطبية. شو يقول هنا؟ They mediate the attachment of bacteria to specific receptors on a human cell surface, which is a step in the initiation of infection for some organisms. إذا هذه بما أنها تساعد على الالتصاق على مستقبلات خاصة موجودة على الخلايا. إذا متى تلتصق حتجي لقيت لها مكان، تبي تتضاعف وتكون colony أو مستعمرة وتبي تسبب لي المرض. زين. ثاني حالة يقول لي specialized kind of pilus, sex pilus form attachment between the male donor and the female recipient bacteria during conjugation. شو قلنا؟ منو هذا؟ يا عوامل تنقل المقاومة مال ال antibiotic؟ منو بالنسبة وشو شرحناها؟ Plasmid variable. زين. اكو بكتيريا، هاي البكتيريا قسم وجدوا انه خصوصا الاخويه والتطاوله لها اهداف حولها. زين. هذه البكتيريا شو تسوي؟ يعني تجي واحده مع تختلف conjugation. هذه الاهداف الحول شو تسوي؟ تسوي bridge، جسر. تنقل لي هذا البلازميد. مثلا البكتيريا ال donor هي من مثلا هي بلازميد مقاوم للبنسلين. ثانيا ما فيها مقاومه للبنسلين، ايش حتسوي؟ البلازميد حينتقل من خلال هذا ال bridge. منو هي؟ الاهداف الطاقه سوت bridge، انتقل هذا البلازميد من بكتيريا ال donor الى البكتيريا recipient، فصارت البكتيريا عندهم مقاومه للبنسلين. اذا يفيد هذا ال pili في عمليه ال conjugation، واذا معناته اذا سبب لي مشكله طبيه لانه سبب لي انتقال صفه مقاومه المضادات الحيويه. اكو تركيب ثاني يسموه glycocalyx او slime layer، الطبقه اللزجه. هذه هنا شو glycocalyx، طبقه لزجه polysaccharide، شكل poly متعدد، تتكون سكريات متعدده، coating تحيط البكتيريا. زين، تنتج هاي البكتيريا هنا ت cover surface like a film. زين، and allow the bacteria to adhere firmly to various structures, skin, heart valves, prosthetic joints and catheters. هذه أيضا مشكلة ثانية. هذا التركيب glycocalyx سبب لنا مشكلة ثانية. هاي البكتيريا تنتج مادة لزجة. شو تساعد هذه على الالتصاق اما على الجلد او ال heart valves، صمامات القلب؟ يشوفون بعض الاشخاص يصير لهم عمليات open heart، تكون صمامات، اذا صار مشكله تلوث جت بكتيريا تمكنت من اختراق الاجسام الدفاعيه مال الجسم ودخلت داخل الجسم، وكانت هاي البكتيريا النوع المنتجه لهذه الماده حتلتصق على ال valves وتسبب تلفها وتسبب infection، وال infection دول جماعه الالتهاب القلب كلش خطره، قد تؤدي الى الوفاه. زين، الشغله الثانيه اكو prosthetic joint، شايفين بعض الاحيان الاشخاص يكون الى accidents، يصير عندهم كسور او كذا، فشي احنا شو نقول بالعاميه؟ شو يزرعوا له؟ Very good. اكو بعض البكتيريا ايضا اذا صار تلوث بالجرح، زين، تدخل بكتيريا ايضا حتتمكن من الالتصاق على هذه الاماكن وايضا تتلفها وتسبب تلوث فيها وتسبب حتى rejection او تصير سوائل او تصير infection اذا انتقلت للدم، هاي شيء كلش خطر جدا ياثر على حياته. زين، اكو catheters. شنو؟ بعض الاشخاص عندهم مشكلة بال normal urination، زي urination salt، فشنو يضطرون يحطون catheters، مثل جماعة اللي عندهم مرض بالمجال البولي او المشكله، يعني نخليهم catheters. زين، بعض البكتيريا ايضا اللي عندها قابليه، اذا اكو تلوث صار ولازم ال catheter تتبدل ولازم واحد اذا متعقم يعقمون المنطقه، زين، يبدلوها. اذا ما صار هالحالة وصار تلوث بهذه، صدفة جت من هاي البكتيريا الملوث لها قابلية على انتاج هاي المادة حتى تصل على ال catheter وتسبب له دوره مجاري بوليه. شخص عنده cancer، شخص عنده مرض عصبي وما يقدر، عنده فقدان سيطرة عصبي، الدورة احنا اعطيناه catheter حتى نساعده، واذا صار بالعكس نضيف له مشكلة ثانيه، يصير عنده التهاب المجاري البوليه. اكو عندنا تركيب ثاني وهو خطر جدا ايضا، bacterial spores، السبورات البكتيريه. Two genera of medically important gram-positive rods. Genus Bacillus, which includes the agent of anthrax، الجمرة الخبيثة، زين، and the genus Clostridium, which includes the agent of tetanus and botulism. زين، شنو المشكلة؟ هذه السبورات فقط موجودة في جنس من البكتيريا، جنس ال Bacillus. والمشكلة اللي هاي اللي هون امريكا قالت الجهة ضربت العراق على انتم حرب جوتنا، لان هاي بكتيريا ال Bacillus لين تتكون تحولها spore، هذا ال spore يصير حماية بحيث تقاوم الحراره، تقاوم الاشعاع، تقاوم الجفاف، ماكو مؤذى، بحيث نفسها ال spore وتظل كامنة. هاي الصفة استخدمتها بعض الدول بالحرب الجرثوميه، وهاي البكتيريا تصيب الانسان والحيوان، ممكن بالهواء، ممكن. فهاي المشكلة البكتيريا ليش قلنا المشكلة جاية مالتها؟ انها حولها spore يحميها من المواد الكيميائية، من الجفاف، من الاشعاع، ومن العوامل الاخرى. زين، البكتيريا الثانية اللي هي الجنس الثاني، sorry، اللي هي هذا النوع، هي بكتيريا Clostridia. وشو السبب هاي؟ tetanus. شو يسموه بالعامية؟ مرتكز باللغة العربية. شافنا بعض الاشخاص يصير عندهم اصابات بالجروح، تلوث بالجروح. تصدف انه هاي البكتيريا بكتيريا تنتج هاي السموم. زين؟ فيصير عنده هنا تاثر على الاعصاب او تاثر على العضلات الاراديه. واكو اطفال مع الاسف من يولدون اكو يصير تلوث مثلا اثناء العملية، فيصابون هؤلاء الاطفال بهاي البكتيريا، زين؟ ويصير عندهم حاله يسمونها lock jaw، يعني الفك المقفل، او الطفل بعد ما يقدر يرضع، زين؟ او بالعكس بعد ما يقدر يتنفس، فيؤدي الى الوفاة هذه، زين؟ او حتى مو الا طفل، اكو اشخاص مثلا ينجرح بجرح معين وهاي يتلوث جرح بهاي البكتيريا اللي تنتج هاي السموم. السموم مالتها هي اللي تعطي هاي البكتيريا. زين، اكو بكتيريا ثانية هي ال botulism، تسبب تسمم، تسمم قوي جدا، اكو حتى وجدوا انه فجزء قليل من هاي السموم البكتيريا يعادل سم بكتيريا افعى الكوبر. سم قاتل جدا. زين، بكتيريا ال botulism قسم من عندها تسبب تسمم غذائي، اكثر شيء عن طريق اللحوم والخضروات المعلبه، مرات باللحوم تكون ملوثة بسبورات بكتيريا، مثلا بكتيريا من دخلت باللحم تفقد سبوراتها وتعيش تبدي وقت ثاني تكون toxic، او المعلبات شايفين ال cans اكثر شيء اللحوم او الفاصوليه او الحمص، زين، فلو مرات يقول لك هاي ال cans او المعلبات انت من تشوفها منتفخه خاطر لا تاخذها، او تشوف فيها فد كسر، او تشوف فيها فد انبعاج، ما ناخذها من خطر. هنا يقول لي the spore forms keratin-like coat، كأنه مادة كيراتينية تكون هذا ال spore حول البكتيريا يحميها من ال dehydration، radiation وال chemicals. زين، هذا ال spore يحيط البكتيريا هو ليس غير فعال. شنو يقول لي؟ no metabolic activity، ما بيصير فعالية، خلي البكتيريا ساكنة. زين، شلون؟ كأنه السبات، ماكو أي فعالية. زين، and can remain dormant for many years. تبقى البكتيريا عدة سنوات في هاي ال spore بالتربة، إلى أن مثلا نقول واحد farmer أو شخص مثلا رجله جروحه، زين، تيجي هاي البكتيريا تخش بالتربة أو حتى على أشواك النباتات خلينا، دخلت إلى مثلا كان عنده جرح، تحب الجروح. كلها داخل الجرح. زين، شو تسوي هاي البكتيريا؟ احنا قلنا من بالتربه انه اشعاع، حراره، اكو نقص بالمواد الغذائيه، تضطر بكتيريا نفسها بسبب. لكن هسه من دخلت الى جسم الانسان للجرح، الجرح شو موجود به هنا داخل جسم الانسان؟ شو موجود بالجرح؟ tissue. ايش حيصير؟ شو يعطيها؟ نعم؟ ايه؟ نعم؟ ايه، ايش موجود؟ شنو؟ ايش موجود داخل الجرح بالانسجه؟ مواد غذائيه، ايش حتسوي؟ حتفقد، تنتج مواد، زين، تحلل هذا ال spore، ترجع تصير خلايا خضريه، زين، تتضاعف وتنتج toxin ثم تاثر على الانسان او على الحيوان. فاذا ال spore شو موجود؟ يتواجد بالظروف غير ملائمه للبكتيريا. زين، هسه اني ازلت بكتيريا من التربه، ازلت بكتيريا من الجرح، وين عندي ال spore؟ برايكم؟ بالتربه. زين، لانه الظروف غير ملائمه. بس مرات بالبدايه قدروا، يعني اول ما مثلا تكون البكتيريا بعد، زين، صرت لهم قدروا يعزلون هذه، وانما دائما هي ال spore بحيث بيهم، فلذلك يستخدموها بالحرب الجرثوميه، بكتيريا الانثراكس. هذه المشكله هذه ال spore. زين، المشكله شلون هذه؟ حتى نتخلص من عنده، زين، نقاوم، حتى قسم نقاوم الاشعاع. شايفين في البيت عندكم قدر الضغط اللي احنا نسلك به مثلا لحم او كذا، احنا عندنا بالمختبر جهاز عمل مثل عمل هذا القدر، يسموه جهاز الاوتوكليف. جهاز الاوتوكليف بس تشوفون ان شاء الله بالمختبر. احنا شلون حتى نتخلص من هاي البكتيريا؟ نخليها هاي البكتيريا بعد احنا ما نشتغل عليها نهائيا، هاي ممنوع، خطر عالميا ممنوع، فقط اكو مراكز بحثيه خاصه عندهم يعني كابينات خاصه، ظروف خاصه، يعني يشتغلون عليها للابحاث، لان خطره جدا يعني، وحتى بعزلها كلش خطوره، يعني اكو سنترات خاصه يعني. المهم، هاي البكتيريا اذا واحد شك انه موجوده مثلا في ماده معينه او على الميديا، نجي نخليها بجهاز الاوتوكليف. هذا جهاز الاوتوكليف شلون يقدر؟ يعني حيكون عندنا steam، بخار وحراره وضغط، كل هذا حتؤدي الى تدمير ال spore، ونخليه مده نص ساعه تقريبا، حراره، ضغط عالي جدا، زين، وبخار وضغط عالي يؤدي الى قتله، وانما بالمال مرات بدل القتل، يعني لان خوف يعني الحراره وخاف الاشعاع. هاي نفس الفروقات اللي قبل شويه ذكرت لكم اياها، الفروقات بين الجدار. سويت لكم شيء جدول حتى ما زدت لكم، انا جبت لكم هسه سلايدات وجبت لكم structure gram positive. زين، بدل ما اشرح لخصت لكم اياها كل الفروقات بالجدول، هذا كل اسئله عليكم، ما تاخذ وقت يعني بالامتحان. فقط اهم شيء شوفوا هنا، تشوفون اكو ارقام، الارقام مو مطلوبه، هاي ما مطلوبه، بس تاخذ فكره. يعني بكتيريا gram positive، بكتيريا gram negative بال cell wall، هنا قلنا عندنا طبقات بال positive، بال negative لا ما عندها. ال positive هي شفنا بالرسم عندها عدة طبقات، بال gram negative ما عندها ذيك الطبقات. تكوين acid موجود بال gram positive، زين، ال gram negative ما موجودين. pores هاي موجودة مثلا بال gram negative، زين، mesosomes شرايبه. هاي اصلا بالهاي موجودة. هاي مكونات ال lipid هنا، ال lipopolysaccharide قلنا ال LPS موجود بالبكتيريا ال gram negative اللي هو خطر جدا. زين، قلنا ال gram positive بي endotoxin، ال gram negative endotoxin اكثر شيء فيها يكون جدا تسمم. هاي ال gram stain ان شاء الله حناخذها، اعطيتكم على الملاحظه، حناخذها بالمختبر العملي بصوره مفصله ان شاء الله تشتغلوها بالخطوات. هنا شنو الشغله؟ انه يقول لك gram positive بكتيريا تحتفظ بالصبغه، بس اللون بنفسجي. احيانا او لون هناك شوية غامق. زين، ليش ال gram negative لونه احمر؟ الصبغه الحمراء استفادنا من عندنا، ميزنا بيناتهم، حتى قلنا ساعدتنا بالتشخيص، ساعدتنا بال اسمه treatment، العلاج، او حتى اذا بعض الاحيان نحن مش انه اعرف ان هاي البكتيريا تنتج فلان ماده، استفيد من عندها، هاي تنتج كذا ماده. دكتورة. شكرا جزيلا. شكرا لاصغائكم. هسه اذا عندكم سؤال ماما، لا محضر لجنة بعض تقولون بحضوركم قاعدين بس حضرنا. دكتورة. لا، اذا عندكم اسئلة ماما، اذا ما عندكم اسئله، زين، نبدا على المحاضرة اللي بعدها او تقرون نسبه المحاضرة تسالوني. الان تسوون عندي بلا زحمة عليكم كل 5 سنوات صور لكم ورقه، بس 3 سنوات صور لكم ورقه، okay؟ على ورقة حضور، اللي يكتب اسمه ورقة الحضور بس يسوون عندي ورقه. حضرتك هسه زميلتكم هسه ورقة هنا. دكتورة، سوي. 3 سنوات هنا هذا السابع. بنات توصل. دكتورة، دكتورة، رفعيلي، وين مسؤول هي؟ دكتورة، دكتورة، ما أعرف دكتورة. اي يا ارقام ما نحفظها؟ نعم. الارقام. هاي ارقام الجدول هذا. يعني مو 20 انا ما يكتبها يعني؟ ما تحفظ الارقام، بس الرايبوسومات.